الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. لو قال قائل في الأمة أني أحب رسول الله عليه الصلاة والسلام أكثر من حب أبي بكر له، أو قال أني أحبه أكثر من جيل الصحابة كله، ماذا سنقول؟ ستضج الأمة: كذبت، ويحك، أتحبه عليه الصلاة والسلام أكثر من أصحابه الذين اختار الله جل وعلا لهم الصحبة ورضي عنهم؟ أقول هذه الرسالة لذاك المحب، يحب رسول الله ولا شك، قرة عينه ولا شك، لكنه يختار أياما من العام فيحتفل بها وفيها في شيء يسمى المولد، أي أن ميلاده عليه الصلاة والسلام يحتفل به. أقول له: لماذا لم تحتفل ببعثته أيضا وبهجرته أيضا؟ لماذا لا تحتفل بجميع مواسم الخير الذي دل الأمة عليه؟ حبك لرسول الله عليه الصلاة والسلام أقول لا شك فيه، لكن الطريق الموصل إلى حبه لن يكون عبادة حتى يكون فيه اتباع. وابن مسعود رضي الله عنه يقول، وهو من المحبين لرسول الله عليه الصلاة والسلام من أصحابه، يقول: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. كفينا، عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. قد يقول قائل: يعذبني الله وأنا أحب رسول الله فأحتفل بميلاده. قد يعذبك لأنك عبرت عن الحب بطريق لم يشرعه ربك ولا نبيك عليه الصلاة والسلام. لقد كان لكم في رسول الله أسوة، والله لو أن رسول الله في حديث واحد فقط أمر الأمة أن تحتفل بميلاده لأثمت الأمة إن لم تحتفل بميلاده. هو سيد ولد آدم، هو صاحب الشفاعة، هو صاحب الحوض، أول داخل إلى الجنة، هو سيد ولد آدم عليه الصلاة والسلام، ومع ذلك لن نستطيع الوصول إلى حبه إلا بما شرع. نحن أمة الاتباع، ومن أبجديات حبه ألا نخالف شيئا أو أن نزيد في شرعه بغير إذنه أو نعبد الله بشيء ما شرعه. والبعض يحتفل، هو كان قبل قليل يؤذن المؤذن: أشهد أن محمد رسول الله، ما تابع المؤذن، لكنه في يوم الاحتفال أخذ الطبل: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. ذاك اتباع وهذا ابتداع. فقف عند الاتباع لأنه الطريق الموصل لرضا الله ثم لرضاه عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وآخر دعوانا